أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على محمد وآله الطيبين الطاهرين. قال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها ب10 فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون: اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. صدق الله العلي العظيم. أهم موضوعة تتناولها هذه الآية المباركة التي نرددها 20 مرة في 10 الأولى من ذي الحجة، وضمن الركعتين بين صلاة المغرب والعشاء. أهم موضوعة فيها هي الإصلاح وأصلح. ويمكن أن ندير الكلام حول الإصلاح في بعض النقاط، في نقاط معدودة. أولى تلك النقاط علاقة الإصلاح بهذا التوقيت، لما جعلت هذه الآية المباركة خاصة بهذه الليالي، بحيث يستحب أن تأتي بها في الركعة الأولى والثانية من بعد سورة الإخلاص. الجواب أن هذه الأيام مخصصة من قبل الله سبحانه وتعالى للإصلاح الباطني. أيام الحج ومناسك الحج لها غايات ونهايات ومديات صغرى وكبرى، وأهم تلك الغايات بل الجامع لتلك الغايات هو الإصلاح. الإصلاح لا يكون غاية بمعزل عن الغايات الأخرى لمناسك الحج أو أيام الحج، وهي أيام الله المعدودة، بل هي الجامع لتلك الغايات. والإصلاح هنا هو الإصلاح الباطني. هذه الأيام معدة للإصلاح الباطني، فما بعد اللي هو شنو؟ الإصلاح الخارجي. لذلك ندبنا إلى مثل هذه العبادة، أن نتعبد الله بتكرار هذه الآية. وضمن هاتين الركعتين النقطة الأخرى هي أن الإصلاح هي المهمة المركزية في خلافة الله في الأرض. شنو مهمة الإنسان في خلافة الله في الأرض؟ هي الإصلاح. أساسا الله سبحانه وتعالى متى أهبط الإنسان في الأرض إلى الأرض؟ بعد أن أصلح الأرض له، بعد أن أصلح الأرض له. لذلك يقول تعالى: ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. هكذا
فالإصلاح هي المهمة المركزية في خلافة الله في الأرض. زين. النقطة الثالثة أن مهمة الإصلاح هذه مهمة خطيرة وأمانة جسيمة، بحيث أن الذي يريد الإصلاح ويخطط للإصلاح ويخلص لهذه الغاية لا يؤمن الزلل. نعم، لا يؤمن الزلل. ليش؟ لأن عملية الإصلاح عملية ميزان، أشبه بالميزان وأدق من الميزان. فربما يخرج مصلح، وهذا المصلح الذي لا يأخذ لخطاباته الحساب ولا لمواقفه، مواقفه لا يتحرى لها الدقة، ربما ينقلب الإصلاح إلى إفساد. لذلك كان عذر هارون لأخيه بعد أن عاتبه على ما آلت إليه أحوال بني إسرائيل من الشرك وغير ذلك، عذره شنو؟ عذره أنني خشيت أن تقول فرقت. صحيح أن يكون هارون قد قال قولا ففرق فيه من؟ الناس. كانت الأوضاع بطريقة وبحالة لا يستطيع أن يسيطر عليها، قد يقول كلمة فتوجب تفريق القوم. فمهمة الإصلاح ليست هي المهمة البسيطة التي تليق بكل إنسان، ما تليق بكل إنسان. ومهمة الإصلاح، وهذه النقطة الرابعة فعلا إذا كان التسلسل صحيح، النقطة الرابعة هي أن الإصلاح يراد له إمامة وائتمام، وهذه الإمامة تحتاج إلى ماذا؟ تحتاج إلى يعني دور متكامل، بحيث يكون هناك إمام وهناك نائب عن الإمام، والنائب عن الإمام يعرف صلاحياته المحدودة وقابل الموضوع أن ينتظر وينظر فيه ولا يتعجل عليه، كما كان هارون المصلح يجب أن يكون مؤتما بالإمام الأكبر في هذا الموضوع، وهو موضوع الإصلاح الذي هو ضد الفساد. ليش؟ لأن الفساد هو التحدي الحقيقي للمؤمن، والمؤمن مو مسؤول عن فساد الآخرين فقط، بمعنى أنه يعني مو مسؤول عن فساد نفسه أنه لا يفسد، بل مسؤول عن أن يحد من فساد الآخرين، لأن قوله ولا تتبع المفسدين مما لا يحتمل في هارون أنه عند مزاج وبمزاجه يروح يتبع سبيل المفسدين، ولكن كيف لك أن تحد من فسادهم؟ كيف لك أن تكون شجاعا وتقف الموقف المناسب من فساد المفسدين؟ لذلك فعلا نشوف هذا الأمر حتى يصل الإنسان لهالمستوى يحتاج إلى إلى محك، بس مو محك اجتماعي، محك باطني. هذا المحك الباطني يكون في مثل هالموسم، موسم الحج، والحج ليس لمن حج فقط، بل موسم الحج لمن حج ولمن لم يحج. لذا خصصت العبادات في هذه الأيام العشر لمن هو خارج مكة، يعني أنت تواكب الحاج، وبذلك بإصلاحك من أوجب ما يجب عليك في هذا الموسم هو إصلاحك
الباطني الذي أول ما يمنحك هو القوة الصمدانية التي تجعلك لا تتبع المفسدين. ومعنى لا تتبع المفسدين أن لا تترك الطريق لهم، لا تترك الطريق لهم. نعم، مهما كلفك، ولكن بالحكمة التي لها لتفصيلها موعد آخر إن شاء الله تعالى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.